अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़ान के बाद की दुआ को पढ़ना सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बा अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि الدعوة هذه الدعوة التامة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد.